السلام عليكم ورحمة الله. في هذا l'épisode إن شاء الله l'épisode 5 غادي نشوفوا 3 exercices على l'inégalité de bien-aimé Tchebychev. Exercice 1. L'exercice 1 تيقول un vendeur souhaite estimer à 10 dirhams près le montant moyen d'achat effectué par chaque client. C'est-à-dire, on se fixe une marge d'erreur de 10 dans l'analyse des résultats. قلنا في l'épisode 4 que la marge d'erreur هي epsilon ماشي alpha. Je pense في l'introduction ما رديتش البال قلت alpha هي la marge d'erreur ماشي alpha هي epsilon صحوها. دونك عندنا هنا epsilon كتساوي 10. Une étude pilote a montré que l'écart type des achats sigma l'écart type de la population كيساوي 100 درهم. Si on se fixe un seuil de confiance de 1 moins alpha est égal à 95%, déterminez la taille de l'échantillon nécessaire. Alors, واحد البائع بغى estimer le montant moyen d'achat effectué par chaque client. Les clients ديالو بغى يحسب ليهم le montant moyen ديال لي زاشا ديالهم ا 10 درهم بري c'est-à-dire هذيك ابسيلون الفرق بين داكشي اللي غيلقى في ليشونتيون اللي غادي ياخذ وداكشي اللي عنده في لا بوبولاسيون ما خاصوش يفوت 10 درهم ا 10 درهم بري دونك ابسيلون كتساوي 10 درهم. Une étude pilote a montré que l'écart type قال لك l'écart type de la population et les données 100 درهم و لو سوي دو كونفيونس كيساوي 95%. 1 موان الفا كتساوي 95%، ça veut dire que الفا الا حسبتوها غادي تلقاو 5%. دونك عندنا لي دوني هما سيغما ليكار تيب دو لا بوبولاسيون كيساوي 100، ابسيلون كيساوي 10، 1 موان الفا اللي هو لو سوي دو كونفيونس ولا لا بروبابيليتي كيساوي 95%. هاد 1 موان الفا راه هي نيت 1 موان 1 سور تي كاري، سي لا ميم شوز. دونك هادشي اللي عندنا في لي دوني، و الفا بيان سور غادي تساوي 5%، غادي نخرجوها من انطلاقا من هنا. بون، اول حاجه شنو هي لا فاريابل الياتوار اللي غادي ندرسو؟ هي لو مونطون داشا effectué par chaque client. هذا هي لا فاريابل الياتوار. واش هاد لا فاريابل الياتوار لا لوا ديالها الي كوني؟ واش عندنا ان انديكاسيون ديال لا لوا ديال لا فاريابل الياتوار في لينونسي؟ ما عندناش. دونك لا لوا الي انكوني. عندنا ان فاريابل الياتوار وعندنا لا لوا ديالها الي انكوني. هاد لي دو سو سون لي كونديسيون دابليكاسيون دو لينيغاليتي دو بيان-aimé تشيبيتشيف. تكون عندنا ان فاريابل الياتوار برومييرمون. دوزيامون خاص لا لوا ديال هذيك لا فاريابل الياتوار تكون انكوني. هادو لي دو كونديسيون بور ابليكي لي بي تي. دونك غادي نابليكيو لي بي تي في هاد التمرين على اكس بار. علاش؟ باسكو il s'agit d'une variable aléatoire اللي هي كوانتيتاتيف، تحسب لو مونطون ماشي ان بروبورسيون. Donc si on applique les BT à la moyenne de l'échantillon x bar, on aura la probabilité que x bar moins m قيمة المطلقة inférieur ou égal epsilon supérieur ou égal 1 moins 1 sur t carré. Alors دابا حاجة وحدة اللي باقا خاصنا هي نعرفوا اش من تيراج عندنا. واش عندنا تيراج افيك غوميز تاغ ولا تيراج سون غوميز تي اس ار؟ الا رجعتوا لينونسي ديال ليكزيرسيس ما غاديش تلقاو لا تاي دو لا بوبولاسيون، يعني قلنا اوكين انديكاسيون على لا تاي دو لا بوبولاسيون. وكنا قلنا في ليبيزود 4 كو الا ما عندناش لا تاي دو لا بوبولاسيون في لينونسي ديال ليكزيرسيس on considère un tirage avec remise. Donc, on sait que
إبسيلون، هذه إبسيلون كتساوي شنو قلنا كتساوي تي فوا l'écart type de la population elle a la racine de n. وهذه la formule implique que n كتساوي sigma x bar sigma carré pardon sigma carré sur alpha fois epsilon carré avec bien sûr تقدر تشرح ليه هنا تقول ليه car t carré كتساوي 1 sur alpha كما درنا في l'épisode 4. دونك هذه هي لا فورمول اللي غادي نطبقو في هذه الحاله. ابليكاسيون نيميريك n كتساوي سيغما اكس بار هي 102 على الفا 0.05 هي 5% دونك 0.05 فوا ابسيلون هي 10 هي دونك 10 أس 2 اللي إلا حسبتوها غادي تلقاو 2000. مزيان لو كوتي كالكول خدمناه مزيان ولكن كتبقى واحد الحاجه اللي هي تري امبورطونط اللي هي كومون اون انتربريت هاد لي ريزولطا كيفاش يمكن ليا نقرا هاد لي ريزولطا. وهذا هو هذه هي الحاجه المهمه في ليشانتيوناج. دونك هنا هاد 2000 شنو كتعني n est égal à 2000 c'est la taille de l'échantillon minimal qu'on peut prélever. يعني نقدروا ناخذوا 2000 ونقدروا ناخذوا اكثر من 2000 ولكن لا taille de l'échantillon minimal اللي هي 2000. alors غادي نقولوا si on prélève une taille de l'échantillon supérieure ou égale à 2000 on sera sûr à 95% que le montant moyen d'achat effectué par chaque client, les Huaya X bar, ne s'écarte pas de la moyenne de la population, les Huaya M, de plus de 10 dirhams. Ça veut dire que il a une taille de l'échantillon اللي كتساوي 2000 ولا تتكون كبر من 2000 غادي نكونوا متأكدين بواحد نسبة 95% أن هذاك لو مونطون موين داشا effectué par chaque client اللي هو اكس بار ما غاديش يبعد على لا موين دو لا بوبولاسيون ام باكثر من 10 دراهم. هذه هي لانتربريتاسيون ديال هاد الريزولطا. نزيدو نوضحو اكثر. الا رجعنا لهذيك لانترفال اللي رسمنا في ليبيزود 4 هو هذا عندنا ام في الوسط ام موان ابسيلون هنا و ام موان بلس ابسيلون هنا. الا خدينا 2000 بالضبط ان الا خدينا ان طاي دو ليشانتيون كتساوي 2000 راه عندنا اون بروبابيليتي عندنا واحد الاحتمال ديال 95% ان هذيك اكس بار تكون في هاد لو بوين ولا في هاد لو بوين. الا خدينا مثلا 2100 ان تساوي 2100 راه عندنا واحد الاحتمال ديال 95% ان هذيك اكس بار تكون هنا في هاد لو بوين او لا تكون في هاد لو بوين اكسيتيرا اكسيتيرا. يعني كل ما كتزيد في هذيك لا طاي دو ليشانتيون كل ما هاد اكس بار تيقرب لام. Donc, deuxième exercice. Un parc souhaite estimer la proportion des visiteurs qui font des achats à 5 points prix. 5 points prix, c'est-à-dire on se fixe une marge d'erreur de 5% dans l'analyse des résultats. شنو قلنا على la marge d'erreur في l'épisode 4 شنو هي إبسيلون. غادي تلاحظوا هنا أن la marge d'erreur إبسيلون كتساوي 5% تعطات en pourcentage. ماشي بحال ليكزيرسيس بريسيدون عطانا 10 درهم غادي نشوفوا علاش من بعد. L'enquête pilote a estimé cette proportion à 65%, c'est-à-dire que P كتساوي 0.65. Si on se fixe un seuil de confiance هو 1 moins alpha كيساوي 95%, la déterminer la taille de l'échantillon nécessaire. بون دونك هنا قال لك في واحد الباك بغا يستيمي
la proportion ديال les visiteurs qui font des achats. إذا la variable aléatoire اللي عندنا هنا هما les visiteurs qui font des achats. هاد la variable aléatoire واش quantitative ولا qualitative؟ bien sûr qualitative حيت عندنا des proportions ما عطاناش la moyenne عطانا une proportion. donc عندنا une variable aléatoire qualitative. هاد la variable يسوي quelle loi؟ la loi ما مذكوراش donc la loi ديالو il est inconnu. donc les deux conditions ديال les bt تحققوا. donc on peut appliquer les bt à la variable aléatoire petit f, la fréquence observée dans l'échantillon. bon avant غادي خصنا نحطوا les données اللي عندنا. alors عندنا le seuil de confiance 1 moins alpha كيساوي 95%, c'est-à-dire que alpha كتساوي 5% الأولى, epsilon كتساوي 5% حتى هي, et la proportion au niveau de la population كتساوي 65% اللي هي 0.65. si on applique les bt sur la variable ttf, on aura la probabilité que f ttf moins l'espérance ديالها اللي هو p القيمة المطلقة أصغر أو يساوي إبسيلون أكبر أو يساوي 1 moins 1 sur t carré. نرجعوا لهذيك إبسيلون اللي كتساوي 5%. alors هاد la fréquence observée c'est un pourcentage ou هاد la proportion c'est un pourcentage. donc la différence entre les pourcentages غادي يساوي bien sûr pourcentage. داكشي علاش هاد الإبسيلون تعطات en pourcentage. mais هذا ما تيعنيش انك في ان اكزيرسيس اللي فيه اون فاريابل الياتوار كونتيتاتيف ما غاديش تلقى هاد ابسيلون اون بورسونتاج. يقدروا يعطيوك ابسيلون اون بورسونتاج. مثلا الى عطاك ابسيلون كتساوي 6% في لا فاريابل الياتوار كونتيتاتيف اكسوبا, شنو كتعني 6% دو كوا بارابور ا كوا؟ 6% بارابور ا لا موين دو لا بوبولاسيون. عقلوا عليها. دونك إلا عطاك مثلا موين دو بوبولاسيون كتساوي 100 وعطاك إبسيلون كتساوي 6, إلا بغيتي تحسب هذيك إبسيلون راه كتساوي 6% ديال 100 اللي هي 6. سي بون مزيان. دونك لا فورمولاسيون ديال لي بي تي هي هادي على لا فاريابل الياتوار بتيت اف. دابا غادي نشوف واش من تيراج عندنا, واش تيراج افيك روميز ولا تيراج سون روميز. نرجعوا لينونسي ديال l'exercice. ما عندناش لا taille de la population, donc on considère un tirage avec remise. غادي نخدموا بلي فورمول, لا فورمول ديال le tirage avec remise. donc on sait que epsilon كتساوي في هذه الحالة variable aléatoire qualitative كتساوي t racine de p fois q على petit n. cela implique que n كتساوي p fois q على alpha epsilon au carré. وهذا لو باساج من هذه لهذه راه بيناه في ليبيزود 4. بيان وزيد وضح ليه انت هنا, قول ليه افيك 1 sur alpha راه كيساوي t carré. بون ندوز لابليكاسيون نيميريك. ان كتساوي بي فوا كي, بي عندنا 0.65 فوا كي قلنا اشنا هي كي هي 1 موان بي, يعني الا كانت بي 65% كي غتكون 35% اللي هي 0.35 على الفا 5% اللي هي 0.05 فوا إبسيلون كاري اللي هي 5%. هنا غادي نكارديو إبسيلون, غادي نخليوها اون بورسونتاج حيت عندنا لو بورسونتاج هنا اف او بي سون دي بورسونتاج. دونك غادي نكارديو لو بورسونتاج 5% هي 0.05 والسي 2 إلا حسبتوها غادي تلقاو 1820. هاد 1820 سينيفيي كوا؟ لا بروميير انتربريتاسيون n كتساوي 1820 اشنا هي سي لا تاي دو l'échantillon minimal qu'on peut prélever pour qu'on aura
une probabilité de 95% pour que la fréquence observée au niveau de l'échantillon ne s'écarte pas de la proportion au niveau de la population de plus de epsilon كتساوي 0.05. يعني n 1820 هي لا taille de l'échantillon اللي هي مينيمال اللي خاصنا ناخدوها باش يكون عندنا احتمال ديال 95% باش هذيك اف او بي الفرق بيناتهم ما يفوتش ابسيلون اللي هو 0.05. هذه لا بروميير انتربريتاسيون. لا دوزيام انتربريتاسيون بيان سور انت دير غير وحده ما غاديش ديرهم بجوج. دوزيام انا غير تنعطيك لي زيكزامبل. لا دوزيام انتربريتاسيون نقدروا نقولوا si on prélève une taille de l'échantillon supérieure à 1820, on sera sûr à 95% que le pourcentage des visiteurs qui font des achats au niveau de l'échantillon, les F, ne s'écarte pas du pourcentage des visiteurs qui font des achats au niveau de la population l'IA P. Ne s'écarte pas de plus de 0,005 هي epsilon. Bon, troisième exercice. Bien sûr, كما ذكرنا في l'épisode 4, l'inégalité de bien-aimé Chebyshev ما تستعملوهاش فقط باش نحددوا لا طاي دو ليشونتيون. قلنا هذا الشيء ما تنطبقوهاش فقط على لا فاريابل الياتوار اف ولا فاريابل الياتوار اكس بار. قلنا هذا الشيء في هذا ليكزيرسيس هذا غادي نشوفوا لابليكاسيون دو لي بي تي على لا فاريابل الياتوار اللي عندنا في لا بوبولاسيون غران اكس. يعني قبل كاع ما ناخذوا ليشونتيون ما يكون ما عندناش كاع لي دوني ديال ليشونتيون. دونك غادي نشوفوا ليكزيرسيس. ليكزيرسيس 3 تيقول le revenu mensuel الدخل الشهري moyen dans un pays donné est de 7000 dirhams par famille avec un écart type de 1200 dirhams. La forme de la distribution des salaires est complètement inconnue. شنو كيعني بهذه la forme de la distribution? Ça veut dire que la loi de la variable aléatoire elle est inconnue. On demande de déterminer l'étendue des revenus mensuels centrés sur la moyenne qui inclut au moins 95% des familles. Interpréter le résultat. أشنو مطلوب هو تحدد l'étendue du revenu mensuel. Alors donc هنا خاصنا بعدا نعرفوا شنو هو l'étendue. إلا طبقنا لي بي تي على لا فاريابل غران اكس لا فاريابل الياتوار اللي عندنا في لا بوبولاسيون لي بي تي كما قلنا غادي تكتب كوم سوي لا probabilité que x moins m inférieur ou égal epsilon supérieur ou égal 1 moins 1 sur t carré. Bien. هاد القيمة المطلقة ديال x grand x moins m أصغر أو يساوي epsilon راه نقدروا نكتبوها على هذا الشكل. كما تنعرفوا القيمة المطلقة ديال a مثلا راه يقدر يساوي a نيت ويقدر يساوي موان a. شي معروف. سي لا ميم شوز ايسي. هاد دابا هي x moins m يعني القيمة المطلقة ديال x moins m تقدر تساوي x moins m نيت وتقدر تساوي ناقص x moins m. إلا كانت كتساوي x moins m هاد x moins m أصغر أو يساوي إبسيلون غادي تعطينا x أصغر أو يساوي m بلس إبسيلون. هاد moins m رجعناها للجهة الأخرى. سي بون هادي الأولى. إلا كانت هاد القيمة المطلقة كتساوي موان x موان m أصغر أو يساوي إبسيلون غادي تكون عندنا m موان إبسيلون أصغر أو يساوي x. هادي الثانية. دونك إلا جمعنا هاد الجوج غادي يولي عندنا
x محصورة ما بين m moins epsilon et m plus epsilon. دونك هادي راه هي هادي كاملة. دونك نقدروا نكتبوا لي بيتي بهذا الشكل ونقدروا نكتبوها بهذا الشكل على حسب ليكزيرسيس شنو حنا محتاجين. في هذا ليكزيرسيس ديال اليوم غادي نحتاجوا هذه. بون لا ميم شوز الا كان عندنا مثلا لا فاريابل الياتوار اكس بار لا موين دو ليشانتيون بغينا نطبقوا هاد لا فورمول غادي نعوضوا اكس باكس بار تولي عندنا ام موان ابسيلون اصغر او يساوي اكس بار اصغر او يساوي ام بلس ابسيلون. يعني اكس بار محصوره ما بين هاد الجوج. سي لا ميم شوز بور لو كا ديال لا فاريابل كاليتاتيف الا كان عندنا اف لا فريكونس اوبسيرفي. دونك ليطوندو اشنا هو؟ ليطوندو هو ام بلس ابسيلون ناقص ام موان ابسيلون اللي كتساوي جوج ابسيلون. بمعنى اخر خاصنا نعرفوا القيمه الدنيا اللي هي ام موان ابسيلون والقيمه القصوى اللي هي ام بلس ابسيلون. دونك ندوزو لا سوليوشن ديال ليكزيرسيس. كما قلنا في لو دوزيام اكزيرسيس غادي نحتاجو لا دوزيام فورمول اللي هي هذه. هاد ابسيلون غادي نعوضوها بالقيمه ديالها اللي كتساوي تي فوا سيغما. سيغما ليكارتيب دو لا بوبولاسيون. دونك باش نعرفوا القيمه الدنيا والقيمه القصوى لي طوندو غادي خصنا نحسبوا هذه ونحسبوا هذه. الوغ ام واش عندنا في لي دوني؟ وي عندنا في لي دوني هي 7000. سيغما ليكارتيب عندنا في لي دوني عندنا كتساوي 1200. تي عندنا في لي دوني ما عندناش ولكن عندنا لا بروبابيليتي اللي هي كتساوي 95%. دونك غادي نخرجوا تي من هذيك لا بروبابيليتي نديروا لي زابليكاسيون نيميريك. دونك كما كنعرفوا 1 موان 1 سور تي كاري لا بروبابيليتي كتساوي 0.95 معطيه في لي دوني. 95% هي 0.95 امبليك كو موان تي هاد واحد غادي نردوها لهنا غتولي 0.95 ناقص واحد اللي هي ناقص 0.05. غادي نحيدو نختزلو بالموان غتولي عندنا تي كاري كتساوي واحد على 0.05 وغادي نلقاو تي كتساوي لا راسين دو 20. دوزو لابليكاسيون نيميريك او نيفو ديال هاد لا فورمول. ام غادي نعوضوها بالقيمه ديالها اللي هي 7000 موان تي لا راسين دو 20 فوا 1200 اللي هي ليكارتيب اصغر او يساوي اكس اصغر او يساوي ام بلس تي سيغما اللي هي 7000 بلس راسين دو 20 فوا 1200 اكبر او يساوي 1 موان 1 سور تي كاري اللي هي 0.95. دونك الى حسبنا هادي غادي نلقاو 1636 ولا حسبنا هادي غادي نلقاو 12364 اكبر او يساوي 0.95. بيان ندوزو لانتربريتاسيون. لانتربريتاسيون الاولى بيان سور نعطي دوز اكزومبل. اون بو دير اون ا 95% ديال لي فامي qui ont un revenu mensuel compris entre 1636 et 12364. يعني عندنا عندنا 95% ديال لي فامي عندهم لو ريفوني الدخل الشهري compris entre 1636 et 12364. Nous la deuxième interprétation, deuxième exemple d'interprétation. Nous aussi, on a une probabilité de 95% pour que les familles auront un revenu mensuel compris entre 1636 dirhams et 2364 dirhams. يعني عندنا واحد الاحتمال ديال 95% باش لي فامي يكون عندهم واحد الدخل الشهري يتراوح بين 1636 و 12364. بيان سور واحد القضيه نسينا ما درناهاش في الاول ديال ليكزيرسيس. خاصك قبل ما تطبق لينيغاليتي دو بيانيامي تشيبيتشيف خاصك
تكتب لي كونديسيون دابليكاسيون. قلنا شنو هما لي كونديسيون دابليكاسيون؟ هما يا جوج. خاص تكون عندنا ان فاريابل الياتوار. عندنا ان فاريابل الياتوار هي لو غوفوني مونسيال، وخاص لا لوا ديال هذيك لا فاريابل الياتوار يكون انكونو. راه مذكوره هنا، قال لك لا فورم دو ديستريبيسيون دي سالير اي كومبليتمون انكونو. دونك بهاد ليكزيرسيس غنكونو سالينا لا بارتي ديال l'inégalité de Bianet-Mitsubishi, l'utilisation de l'EPT. Mais les exercices غادي نرجعوا ليهم ان شاء الله ديال هاد لي بارتي و لي بارتي بريسيدونت ملي غادي نكملوا كاع لو كور ديال ليشونتيوناج استيماسيون. دونك غادي نحاولوا نتريتيو ابري لي كور بيان سور واحد 50 exercices تقريبا. الوغ جو بروبوز انكم اللي عنده شي اقتراح ديال شي اكزرسيس ديال ليكزامان او لا اكزرسيس ان سيري ديال اكزرسيس كيلكونك ديال اي فاكولتي يبارطاجيه في لو جروب فيسبوك ولا لا باج فيسبوك، غادي تلقاو لي لين تحت هذا الفيديو، او لا بارطاجيه في لي كومونتير تحت هذا الفيديو. في ليبيزود السادس ان شاء الله غادي نشوفوا ليتيليزاسيون دو لا لوا نورمال. كما قلنا l'inégalité de Bianet-Mitsubishi تنطبقوها إلا كانت لا لوا انكوني. في ليبيزود 6 ان شاء الله ما غاديش تبقى هذيك لا لوا انكوني، غادي تولي هذيك لا فاريابل الياتوار سوي ان لوا نورمال. غادي نشوفوا كيفاش غادي نخرجوا هذيك لا طاي دو ليشونتيون في هذه الحاله. السلام عليكم ورحمه الله.